روس صبغ الصفور كان في جيبي يا اهل الهوى ومشى لي باش نجاوب الى تسال عنو تاج الغزلان باش نجاوب الى تسال عنو تاج الغزلان وتاق بدري وهنا قلبي وراح من كل بلية مهما زارت رسمي هلال عيدي راحت العيان بتناف حديد الحب والهوى وغزالي تهدي مدم كاس الحمية وحنا في بساط رفيع لي صدركو عاشق في زمان حتى راح الديجر وصباح الجلة ورمات في الشروق الدبية وطيار الروض على الغصان تنشد طبع صبيهان قالت مصباح الزين يا العاشق هذا وقت الروح من غير خفية ودعتك في حفظ الكريم من لا تراهيان انطقت وقلت البودلال خفتي طول الميعاد يا لعذرا البيا ولا تنساني يا الريم وتخليني هيمان جبدت والفيد مليج من يديها زين الشفرين روح ذاتي لدمية قالت لي يا عاش قلبها لا تبقى حيران هات الدم لي جا عاشق المحاسن صونه وحضيه في الحجوب السرية حتى نهدف ونزور مرسمك ونصيبه محصن ودعت هلال الزين تاجلبها ورجعت من الفراق روحي مدهية وعملت في جيبي بالشواق دمليج ديال العيان تم الدمليج مشى وطاح لي وبقى عقلي كايهم صبحا وعشية وانا لا حالة كيف حالتي في الضيو ديجان باش نجاوب الى تسال عنو تاج الغزلان بقيت من فراقه مهموم حزين ما شاف متيلو فد سلطان عند العرب ولا في الهندوسين دملي جلا يوجد في مكان في الروسيا ولا في خزين ستالين دملي جل مضايا فيهم من ذهب الصين وجال تاج البنات هدية صنعوا ماهر ذوقي البيب وحكيم من اليونان
دمي لي جمر الصعب الدرار من شغل الاناضول في حجره تركيه دارت بحجار الفندق لا يدرك بثمن دمي لي جلامت الوجاد عند الملوك الفايتين فوطن آسيا ولا في كندا ولا في أرض غموق السودان دمليج الموضة ما وجاد مثلو في أرض الشام دون ريبو سوريا ولا في القاهرة صايلة ولا في عمان دمليج الموضة ما وجاد متلو عند لي حايزين هما ومزية ولا دركوه للموال في الفرسوخ وراسان دمليج الموضة ما يخلصو مال الأمريك والمدن الشرقية وكذلك مال صفانيا وغرناطة وشبليان مدسلي تجريم هاد الدمليج ولا عرفت كيف جرابية وعملته في جيبي وطاح لي ومشى يا الخوان باش نجاوب إلى تسال عنو تاج الغزلان دمليج وحار مريض وبقيت كان خمم ضيو ديجور يعذر حالي من كان عدري ولا من بحالي جرح ومعقور سرت نفتش ونزاح صبري وانا كلي حايم والدمع يفور درت في باب الخوخة مع الكنيف وحوز الكدان ما رتحت عليا ورجعت على الصفاح كان سول دمعي هتان ودخلت مع القواس والجزيرة حتى العدوى مع حواز المخفية بوع الجارة درته على النهاية وكاد عجلان قطعت الواد وسرت للصفيفح وانا حالي كضم ما صوت حمية وطلعت على راس الجنان سولت للغيوان فتشت على الدمليج يا الفاهم في الدوح ولا جبرت من يصغالية ودخلت على صلاج كان فتش وانا والهان ما صبت من عطاني اخبار ولا من شافو يرجح حضان صغية وبقيت على الدمليج كان سول سرو يعلان باش نجاوب إلا تسال عنو تاج الغزلان Thank you.
يد مليج الريام، وانا في غير حال وقلبي مسقوم، درت في درب السراج بقوام، والطلعة صغيرة ضيو ديموم، سولت بعرف ناس الغرام، وجميع من صبية في بنات اليوم، درت في درب الحرة مع السياج على دم الجي، سألت ولفي تورية قالت لي ما شفتو ولا جبرت خبرو في مكان، سول في القطانين راك جبرت ما جمع الريام عند العشوية، ومشيت وسلت للهوى وليس خبرني إنسان، قالوا لي سول يا عشيق في حومة البليدة لا جبرتي مارية، لعل تعطيك الخبار بالدم لي جلموصان، ومشيت للبليدة ودرت درب المتر وسألت كل من هدوقية، وكداك في ناس الحب ولدي شاخو في الهجران، ومشيت ودرت الزمصفور وانا واله وحدي دمع العيان صخية، والحفارين جميع درتها وزقاق الرمان. تاج الغزلان جرت المنام وانا كديم هايم والعقل فليج، من حر الصد فقدت المنام بين الضلوع جمري موقود سريج، وفنا جسمي يا صاح وسقام، لا حال حالتي بفراق الدمليج، فتشت بو عقدة على النهاية وزقاق الماء، مشيت له في صبحية ما صبت خبرو عند حد ملك هول شبان، وطلعت لي من يا سريع رحت الشمس الأولى ديك الفوقية، والدرب نعزاهم سرت كالح قلبي الهفان، ومشيت محزم يا فهيم فتشت حواز طالعة وناري مقدية، في طريق السينما لقاوني زوج بنات قران، شافوني ناس الحب كنسول قالوا ملك روح داتك مهدية، قلت مشالي دمليج من فراقو عقله من، قالت وحده يا عاش قلبها دمليجك موجود عنده فبرقية، لقات وقالت لي نهار كان يزور السلطان، تحتو بس الأرض قلت ليها لاقيني به يا الريم العدرية، قالت دابا ياتيك بالوفا وهنا وطمئنان، قلت لها يا تاج البدور وين يكون الميعاد بيننا دون خفية، قالت يوم الجمعة
جايات القنا وكدان أجينا نجينا السبيل قدام السريج الكبير وقت الدبية تمرجانا ولا تصيبنا نرجع وكي علان باش نجاوب إلى تسال عنو تاج نغزلان خاطر ونسيت لك دور ونكيت يا الفهم جمع الحساد وفرح قلبي ومشيت مبشور بقيت كان راجي شخص تماد في يوم الجمعة قامت مسرور ومشيت بالشواق في وقت الميعاد صرت بنات الغيوان كاتراجيني في الموعد بالجلال بفضية وشراب المندب الشريق وتلتي ما حسن قالوا سهلا وميات مرحبا بالعاشق الغريم ليك بشرا وهنية بايعت وقلت علىها وصولهم تفاجأ الكتور قالوا مشاو بجوج بلطفة جابوا وحدة تالتا كنت ريا قالوا هذا العشيق صاحب الدمليج الفتان قالت لي يا سود نجال دمليجك عندي دون ريب ولا شكية لكن لا تمشي لعندنا تصطاب الكيسان قلت لها يا عز البنات ما لي قدرة حتى نخون بعد الولفية راقب فيها وجه الكريم نعمل حي المنان مدت لي دمليجي وقلت لها يجزيك بكل خير خالق البرياية قالت في الحين بلا جميل حاشا متلك يوهان تما ودعت الباهيات وفرح قلبي ونسيت كل ما فات عليا ولقاني بالدمليج رب الورى خالق الكوان ليزهر وصل غشفر